صباح الخير، صباح النور عليكم. نتمنى تكونوا بخير. هذا اليوم الثاني في نياجارا فالز. شفناها البارح في الليل، ولكن بغينا نشوفو بالنهار كي غيكون المنظر، كي غيكون الجو. الدنيا الصراحة هنا زوينة وعامره. دابا حنا هابطين الواد، ال falls، الشلالات ما كيبانوش مزيان من هنايا. هادو الاسماء ديال العناصر ديال الجيش اللي كانوا في الحرب اللي كانت في امريكا، كاتبين الاسماء ديالهم، منهم الكولونيل ومنهم يعني ربما قاده عسكريين الى اخره. كاتبين الاسماء ديالهم وكاتبين السنوات اللي ماتوا فيها. هاد الهبطه هادي فيها بزاف د الهبطات، كاينه من الجهة لهيه، من هاد الجهة هادي كتهبط في الدروج. هنايا كاين الباصات وقيله كيبانوا لي من هنا. المهم كل الطرق تؤدي الى روما. الدنيا عامرة هنايا تبارك الله. كاينين بزاف ديال الهنود، باكستان، بنغلاديش maybe. المهم ديك الجوايه ديال الهنود بحال اللي رحنا في بومباي. في لوطيلات كاينين غير هما وعلى برا la même chose، بحال اللي رحنا سافرنا للهند. نياجارا فالز State Park، هذا هو ال park ديال نياجارا. حنا دابا كنتواجدوا هنايا البلاصة هادي، هنا كنتواجدوا. هاد الباصات ولا الطوبيسات كيدخلوا لواحد الجزيرة. دابا نوريها لكم، غادي نمشيو لها ان شاء الله نوريها لكم. راها كتبان من الواد لهيه. $5 للكبار و3 $ للصغار. وهذا الواد، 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 الواد اللي هابط تبارك الله مجهد. يا سلام يا سلام، سبحان الله تبارك الله. هذا هو الماء اللي هابط، الشلال لهيه، شلالات لهيه. وهذيك الجهة اللي من لهيه هي كندا، دوك البنايات اوطيلات اللي كيبانوا من هنا، هذيك هي كندا. الشلالات كاينين على الحد ديال داك الشجرة، داك الشجر هذاك هو الحد، من تما الشلال كيهبط. منظر رائع الصراحة، زوين المنظر. تما كاينه قنطرة كتدخل لهذيك البلاصة، لديك الغابة، كاين تما شي كهف، شي cave غادي نمشيو له ان شاء الله. حنا دابا فوق القنطرة اللي وريتكم من قبل، قاطعين الواد، غندخلوا لهاد الجزيرة هادي. يعني داخلين على رجلينا باش نكتشفوا الاماكن اكثر. خليكم معنا. هنايا الواد مقسم على جوج، الواد هنا متفرع، هنايا كيتقسم على جوج، نص كيهبط من الجهة الاخرى والنص كيهبط من هنا، باش كيكونوا جوج ديال الشلالات. هادي مازال في la part ديال l'Amérique. ومازالين كنتمشاو. يا سلام يا سلام. دابا حنا جينا الفوق، فوق الشلالات. ها واحد، لان الواد كيتقسم الفوق كما وريت لكم. هذا الشلال واحد هابط من هنا، وهذاك الثاني جاي من لهيه، وهذيك كندا من الواد لهيه، هذيك الجهه ديال كندا. دابا غنمشيو لتحت نشوفو الشلال الاخر. مناظر روعة، يا سلام. American Falls State Park، شلالة أمريكا. خلينا ندوزو من هنا ندورو. يا سلام. يا سلام، روعة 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 المناظر. يا سلام يا سلام. البارح في الليل الا شفتوا الفيديو راه طلعنا لذاك ال bridge، لديك القنطرة اللي الفوق، باش نشوفوا من تما الشلالات. طلعنا في هذيك اللي الفوق، طلعنا. هنايا هادشي واعر، هادشي مجهد. هادو الناس كيتسناو ال bateau باش Wow, look. Go down there and ride the boat. هذا ديال كندا، شتي؟ About a half mile. There is 675,000 gallons of water going over that cataract every single second. 600 ألف gallon ديال الماء كتنزل في كل ثانية من هذاك الشلال. كل gallon فيه 3 يترو و785، يعني ما شاء الله. من بعد ما سالينا الجولة ديالنا في هذه الجزيرة، قررنا نرجعوا في الباص لأن عيينا الصراحة والحرارة والصهد. بالنسبة للكهف، ما هبطناش في الكهف لأن كان عليه الزحام بزاف، يعني خاصنا نتسناو مدة طويلة، وحنايا ما قدرناش لأن تبعنا الطريق غنقطعو لكندا إن شاء الله.